قصتها بدت من مطعم صاير، هسه فتحنا المطعم الجديد، تعالوا وياي. هذا المطعم مو بس مندي، حتى اكلات جديدة، العالم كلها تعرف اكلنا وتعرف طعمنا. تعالوا ويانا نشوف الاكل مالنا. سوينا لكم اكثر من صنف، كان قبل بس مندي، حاليا ضفنا على المندي اللحم بعجين والبيتزا، هاي البيتزا الوسط. طبعا مصطفى، هذا الفرن اللي نشتغل احنا يختلف عن باقي المطاعم. هذا الفرن يشتغلونه اللبنانيين والسوريين وحتى الايطالي يشتغلون اكثر شيء هذا الفرن الحجري. جبنا لكم عرض من مندي الخليج، لحمه بعجين، كل خمسة لحمه بعجين تيجي السادسة مجاني. اليوم جبنا لكم عرض على البيتزا، هاي البيتزا حجم العائلي ب 12000 سويناها ب 10000 دينار، وهاي البيتزا الوسط ب 8000 دينار سويناها ب 7000 دينار، وهاي البيتزا الصغير ب 5000 دينار سوينا لكم اياها كلها هاي ب 4000 دينار. هذا الصاج الايطالي ب 5000 دينار سوينا لك اياه ب 3000 دينار، يجي يا finger. هذا العرض مستمر من اليوم لحد العيد. المطعم مفتح من الساعة 3 الظهر إلى الساعة 2 بالليل، وهذا رقم التوصيل.